أهلا وسهلا فيكم بقناتنا. اليوم وصفتنا كتير طيبة، يخنة البازيلا بطعم ولا أروع. خلونا ندلع كرشنا ونبلش. منروح على المقادير: 2 كيلو بازيلا، كيلو جزر، ضمة كزبرة، 4 فصوص ثوم، بهار حلو، بهار أسود، قرفة ناعمة، ملح، 600 جرام لحمة. منبلش بسلق اللحمة. بس تبلش تغلي اللحمة منحطها على نار هادية ومنشيل الزفرة عن وجه المي. هلأ منضيف كم عود قرفة ومنتركها لتستوي اللحمة مظبوط. هلأ صارت اللحمة جاهزة معنا، منطفي تحتها ونتركها على جنب. على نار متوسطة منضيف سمنة أو زيت حسب الرغبة. منبلش نقلي الثوم والكزبرة مع بعض. هلأ منضيف الجزر المقطع ومنقليهم مع بعض. بعد ما يستوي معنا الجزر منضيف البازيلا ومنتركهم حتى يسووا معنا شوي. هلأ منضيف اللحمة ورب البندورة حوالي 5 معالق ومنقلبن. هلأ منضيف مرقة اللحمة ومنترك البازيلا لتستوي. منضيف القرفة، فلفل الأسود، بهار الحلو والملح ومنحركهم كلهم سوا. هيك صارت وصفتنا لليوم جاهزة، وألف صحة.